السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني الموصين على ناب الذيب، توفر عندي ناب الذيب الأصلي، شرط مال ذيب بري وشرط تشلعه بيدك، ولا تشتري ناب إذا ما شلعه بيدك، لأن ناب الذيب جاي يغشون بيه. أكو ناب ذيب هندي هذا مو شغال، واكو مال أليف مو شغال، واكو اصطناعي هم مو شغال. فأنت إذا تريد ناب الذيب لازم يكون مال بري حتى شغله يصير 100%. ناب الذيب البري. وفوائد ناب الذيب، اكو هواي عالم تسألني عن فوائد ناب الذيب. فائدة ناب الذيب الأصلي البري هو يطرد الأعمال الشيطانية التابعة، المس، العارض، العين، الحسد، ومحبة عامة ومهابة. ناب الذيب الأصلي. اللي يريد ناب الذيب والمصيني خابرنا على الرقم 077149875 مكرر 3، مكان واسط كوت. تحياتي لكم.